السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى كل من لديهم تساؤل عن أنواع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أما بالنسبة لأنواع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ينقسم إلى قسمين: هناك تأشيرات للهجرة وهي مختلفة، وكذلك هناك تأشيرات لغير الهجرة وهي مختلفة. نبدأ أولا بالتوضيح بأنواع تأشيرات الهجرة. أكيد هي مختلفة في إجراءاتها وقوانينها، وأكيد هي تخول لكل حاصل عليها الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة شرعية وقانونية. يتحصل فيها المهاجر على الإقامة الدائمة، والتي تعنى بالجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. ومن بعد أكيد يحق للمهاجر طلب الحصول على الجنسية الأمريكية، وقانون الهجرة الأمريكي يخول له هذا. وللتأكيد لازم أن يحترم المهاجر الحاصل على الإقامة الدائمة كل ما هو يدخل في صلب قانون الهجرة الأمريكي على كل الأصعدة، أي عليه أن لا يخرق قانون هجرة في السنوات التي تأتي ما قبل الحصول على الجنسية الأمريكية، أي ما بعد الحصول على الجرين كارد، لأن الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد بطاقة خضراء أكيد هذه البطاقة تأتي بعدها الحصول على الجنسية الأمريكية. وأكيد قانون الهجرة الأمريكي كما وضحنا وأكدنا يخول للمعنيين بالإقامة الدائمة أن يحصلوا على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات من الحصول على الجرين كارد، وهناك من يحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 3 سنوات عند حصوله على الجرين كارد. وهؤلاء هم يعنون بالزواج من أجانب أمريكيين. هؤلاء هم الذين ممكن لهم الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد الحصول على الإقامة الدائمة جرين كارد. أما بالنسبة للذين يدخلون عن طريق فيزا هجرة، أكيد الأغلبية يحصلون على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات عند حصولهم على الجرين كارد، هذا للتأكيد. أنواع تأشيرات الهجرة تختلف. أكيد هناك فيزا تعنى بإلم شمل عائلي، والفيزا المتعلقة بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، وفيزا عمل أو فيزا استثمار قد تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة. وهؤلاء ممكن لهم أن يسووا وضعهم يعني بتكليف محامي هجرة داخل الولايات المتحدة، ليس بالمشكل. ولكي أنتقل بكم إلى أنواع التأشيرات التي تعنى بفيزا لغير الهجرة، كذلك تختلف أنواعها وتحسب على الفيز التي سوف أعطيكم أمثلة عنها، منها فيزا سياحة أو فيزا زيارة، وهناك تأشيرات أخرى كدراسة، علاج، إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. وبالنسبة للذين يحصلون على هذه الأنواع من التأشيرات لغير الهجرة لا تمنح لهم الإقامة الدائمة، لأنها تعتبر فيزا مؤقتة للدخول لمدة محددة إلى الولايات المتحدة، ويجب الخروج أو العودة من أمريكا في الظروف الزمنية القانونية الموضوعة في هذه التأشيرة التي قدم عليها المعني بالأمر، أي فيزا لغير الهجرة. هذا أكيد لتفادي الوقوع في خرق قانون فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأن هناك من يخرق فيزا لغير الهجرة داخل أمريكا. هذا لا ننصح به، وسوف يشكل على المعني بالأمر مستقبلا في حالة وقوعه في يد السلطات الأمريكية في مشكلة، أي سوف يقع في مشكلة كبيرة. سوف يتم ترحيله إلى بلده الأم، ولا يمكن للمعني بالأمر أن يقدم على أيها
فيزا أو تأشيرة مستقبلا، وهذا للتأكيد وللمعلومة. وللتأكيد فيزا هجرة التي تخول لأصحابها يعني الهجرة الشرعية القانونية، وتخول لأصحابها الإقامة الدائمة، ممكن التقديم عليها عن طريق محامي هجرة فقط. هناك يعني الهجرة عن طريق القرعة التي تحسب كذلك أو تحسب على فيزا للهجرة، هي خارج إطار التقديم عن طريق محامي هجرة. أما الفيز الأخرى للهجرة فئاتها مختلفة أكيد، ممكن التقديم عن طريق محامي هجرة أو أنكم تقدموا يعني الطلب لوحدكم. أما الفيز لغير الهجرة لا تقدم عن طريق محامي، لأنها تقدم خارج الولايات المتحدة الأمريكية، وهي فيزا مؤقتة، من ضمنها كما ذكرنا ووضحنا سابقا مثلا فيزا سياحة، زيارة، إلى غير ذلك. بالنسبة لأنواع فيزا للهجرة إلى أمريكا، تقدم لدى دوائر الهجرة داخل الولايات المتحدة، والتأشيرات لغير الهجرة تقدم لدى السفارات الأمريكية في بلدكم الأم أي خارج الولايات المتحدة الأمريكية. إذن الفارق هو واضح ما بين أنواع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء لفيزا هجرة أو لفيزا لغير الهجرة. فقط عليكم أن تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم، سواء من مؤهلات وشروط مطلوبة للتقديم عليها. ففي حالة استوفيتم الشروط والمؤهلات فممكن التقديم على هذه الأنواع من التأشيرات، سواء للهجرة أو لغير الهجرة، لكي تدخلوا بسلام إلى أمريكا بصفة يعني قانونية، بدون عرقلة، بدون مشكل. ونؤكد بأن القانون المتعلق بكل فئات التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة لا يظلم أحدا. يوم المقابلة عندما سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، فهنا إن اتضح بأن المعنيين بالأمر يوم المقابلة يستحقون الحصول على التأشيرة كيفما كانت أو كان نوع هذه التأشيرة، فستمنح لكم الفيزا للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بسلام. وأما في حالة وجد بأن المعنيين بالأمر لا يستحقون الحصول على التأشيرة، فهنا نؤكد هناك أسباب أكيد هي التي جعلت المعنيين بالأمر لن تمنح لهم التأشيرة يوم المقابلة، وهذا أكيد له أسبابه، وسبق لي أنني وضحت أسباب ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. وضعت هذا البرنامج عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليه، وعنوان البرنامج هو أسباب يعني رفض فيزا سواء للهجرة أو لغير الهجرة يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، وهذا أكيد سوف تجدوه عبر القناة. إذن بعدما وضحنا لكم أنواع التأشيرات للهجرة ولغير الهجرة، الفرق الموجود بينهم في الإجراءات والقانون، أعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيل برنامج خاص عن أسماء جميع التأشيرات السالف ذكرها، وسوف نعرف بكل واحدة من ضمن هذه الفئات المختلفة من التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. لهذا ننصح كل من هم معنيون بأيها نوع من هذه التأشيرات السالف ذكرها والتي وضحناها لكم، نؤكد عليكم أن لا تستهينوا بالقانون الموضوع على كل فئة من ضمن هذه التأشيرات، لأنه كلما احترمنا القانون الموضوع على كل تأشيرة باسمها فأكيد لن تجدوا مشكلا للحصول عليها يوم المقابلة، أو عند السفر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أو عند الإقامة بها بأمريكا، سواء إقامة مؤقتة أو إقامة دائمة. إذن الكل معني بالتزام مسبق قبل الحصول على أيتها فيزا سواء للهجرة أو لغير الهجرة. ويجب كذلك أن يعرف كل من هم مقدمون على هذه الأنواع من التأشيرات بأنه قبل التقديم يجب أن تعرفوا بأنه كل تأشيرة إجراءاتها تختلف عن تأشيرة أخرى، وكذلك توقيت والمدة للحصول على التأشيرة يختلف من تأشيرة إلى أخرى، وكذلك كل تأشيرة لها رسوم خاصة بها تختلف من تأشيرة إلى أخرى.
وكذلك نؤكد بأن الاختلاف هو موجود على جميع الفئات المذكورة، سواء التأشيرات التي تعنى بفيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية والتي تخول لأصحابها الإقامة الدائمة، وكذلك التأشيرات لغير الهجرة التي لا تخول لأصحابها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن فئتان معروفة تتعلق بأنواع التأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، عرفناكم بها ووضحنا كل نقاطها. إذن إن شاء الله خير، مستقبلا عما قريب سوف أضع لكم أسماء كل التأشيرات وكذلك الإجراءات إلى غير ذلك عبر القناة، وأتمنى إن شاء الله أن تكونوا في الموعد. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.